ساميه من صاحب السمو بعدم التجمهر في الخارج وعمل ندوات بالخارج. الندوة الدكتور النائب جمعان الحربش كان هناك بنفس اليوم امر من صاحب السمو بمنعها. النقطة الأخرى الداخلية لما جات ما ابتدأت بالهجوم، الداخلية صبرت وتكلمت معاهم وحاولت تسايسهم. النواب يعني الآن عرضت بالتلفزيون كل شيء انعرض، يعني ما عاد في سر. النواب هم اللي راحوا للداخلية قالوا لهم ما احنا ماشيين، حرضوا المواطنين على الجلوس بالخارج، روحوا يجيبوا الماي، زين ما احنا متحركين، روحوا الحسينيات. انا ماني عارف ايش دخل شعائر اسلاميه لطائفه في ندوه سياسيه تاجيج للشارع. النواب جلسوا مع المواطنين على الارض بالخارج، ما استمعوا لاوامر صاحب السمو. من الذي بدا بالهجوم؟ هذا السؤال يطرح نفسه. شفنا بالتصوير وتم عرضه بعده قنوات، المواطنين هم اللي بداوا، رموا على رجال الداخليه الطفايات والنعل عزكم الله والعقل وقلنات الماي، والداخليه وقفت ساكته، قاعد تحاول بالسياسه بشتى الطرق تكلمهم، ما امتثلوا. احد الدكاتره بالداخل يعني هل يعقل يعني ناس في نواب يعني هل يعقل ما يردون على تعليمات وزاره الداخليه؟ والله شفناها بالتلفزيون، ما عاد في سر استاذ علي، يعني شفناها بالتلفزيون، واحد النواب يقول حق الداخليه ما احنا متحركين وروحوا الحسينيات. احد الدكتور صاحب الديوانيه جمعان الحربش جلس برا مع المواطنين قاعد على الارض يبي يهدي الوضع. زين لا تبي تهدي الوضع، فتش الندوه. كان بامكانهم الندوه هذه بالذات يوم سمعوا اوامر صاحب السمو تم نقلها، كان بامكانهم تاجيل الندوه الى يوم اخر، بوجود مكان بديل اوسع اكبر، الذهاب الى جمعيه المحامين، الذهاب الى جمعيه الخريجين، الذهاب الى ديوانيه اوسع. يعني انا بقول لك شيء، عقب الندوه هذه بكم يوم صارت ندوه عند النائب السابق عبد الله النيباري، ما صار فيها اللي صار. عند المحامي نواف ساري ما صار فيها اللي صار. صارت عند خالد الشليمي ما صار فيها، ما حصل فيها حصل. ليش؟ لان تم الانصياع الى اوامر صاحب السمو. لكن في الندوه الدكتور جمعان الحربش اختلف الامر وشفناه بالتلفزيون، وتم دبلجه ما حصل باحدى القنوات وعرضه بطريقه ان المواطنين يهانون. انا بسال سؤال، هي اول مره المواطنين يحصل معهم هذا الشيء؟ اذا كانت كرامه المواطنين، انا احد المواطنين وكرامه المواطنين لابد ان احترمها، لكن رجال الداخليه زين، رجال الداخليه ليسوا هم مواطنين، اليسوا هم ابنائنا؟ من يحفظ كرامتهم؟ هم جايين يطبقون امر من صاحب السمو ابو السلطات كلها. الشيء الثاني، النقطه اللي انا الان بذكرها ضروريه واتمنى الاجابه من العم ابو ثامر عليها. عندكم خبر انه كان امر من صاحب السمو صح؟ ما حد امتثل عليها. العم ابو ثامر يقول انا شفتها بالتلفزيون وحكمت. ايش يصير؟ ما سمعت وجهه النظر الداخليه شنو؟ ليش ما ذهبتوا الى وزير الداخليه؟ هو الوزير المسؤول عن هذا التصرف. خلينا نقول ان رجال الداخليه كانت رده فعلهم فيها تجاوزات على القانون، زين من المسؤول عن الملف هذا؟ ليس هو وزير الداخليه، ليش ما ذهبتوا لاستجوابه؟ ما ذهبوا. ليش اعلن عدم التعاون قبل سماع دفاع الحكومه؟ العم ابو ثامر اعلن عدم التعاون قبل لا يسمع رد سمو رئيس مجلس الوزراء. برايه بالاخير برايه. هو حكم الان، هو ليس مستجوب. نعم بس لابد ان يسمع. انت بس سمعت ابو ثامر، سمعت نقطه ان اذا كرامه المواطن يعني هدر لكرامه المواطن، ايضا من يحفظ كرامه رجال الامن. وعلى كلام الاستاذ حسين بان ما حصل احد النواب هو اللي طالب لوزاره الداخليه ان تعالوا رشوا المي. اول شيء طبعا انا اقدر الاستاذ حسين، ولكن يمكن ياخذ الامر من زاويه هو شايفها، لكن اللي عرض من افلام من قبل وزاره الداخليه مع احترام الكامل لهم لم تعرض كما هي. هذا واحد. نعم. الشيء الثاني، ليش انا اقول بنيه وزاره الداخليه؟ وراح اعقب على النقطه الثالثه. لان وزاره الداخليه وصلت مع القوات الخاصه قبل لا تبدا الندوه. شنو القصد؟ قبل لا تبدا الندوه بساعتين مدرعات وزاره الداخليه تصفط عند مغفر صليبخات اكثر من 14 مدرعه قبل الندوه بساعتين. اما كل الندوات السابقه ما كانت ترسل، كان يتم استدعائها في حاله حدوث حدث. الشيء الاخر بالنسبه للندوات اللي تم عقبها، لا، الداخليه خافت يتكرر الامر، خافت انه يتكرر الامر. وبعدين انا بقول في شيء يسمعون المواطنين الكويتيين، واسال وزير الداخليه ليش تم تعيين غير الكويتيين في اداره الشغب واستخدامهم في ضرب المواطنين؟ لسبب واحد، لان غير الكويتي مع الاحترام الكامل له، غير الكويتي اي جنسيه يعني؟ غير الكويتيين بدون قصد. غير الكويتيين مع احترامنا لهم الكامل يعني. نعم. ولكن
توفير الرزق له. اذا ما سمع الاوامر يتم فصله نهائيا. هذا السبب الاول. السبب الثاني وهو سبب سابق، لما حصلت الفرعيات اغلب قوات الشغب رفضت انها تتجه الى ضرب المواطنين. اما بالنسبه لاوامر حضره صاحب السمو، اوامر حضره صاحب السمو الله يحفظه ويرعاه ساميه وتنطبق على الجميع، وله السمع والطاعه. نعم. في كل امر والدنا وابو السلطان. لماذا لم يتم الامتثال لها خصوصا التجمهر في الخارج؟ اذا كان هناك مخالف لاوامر صاحب السمو، نعم، كان يفترض في وزاره الداخليه ما تستخدم العنف، حواجزها موجوده، اللي يدش تقول له بطاقتك، واللي يطلع تقول له بطاقتك، وتحوله للمخفر في قضيه عاديه. ولكن ان يتم استخدام القوه ودخول منزل وسحب احد المواطنين وسحله، هذه ما تحدث الا بالدول القمعيه. نعم. احنا مهما اختلفنا مع الحكومه احنا في قارب واحد، ولكن اذا انا اخطات يجب ان اتحمل الخطا، واذا هو اخطا الطرف الاخر سواء كان حكومي او من نيابه من السلطه التشريعيه يجب ان يتحمل نتائج الخطا. ما يجوز في اي حاله من الاحوال. انا ارجو تلفزيون الوطن الان يطلعون منظر سحل الاخ عبيد الوسمي. عرضنا الصور. انا اتمنى تطلعونه الان، اتمنى تشوفون الفيديو حتى يقرر شلون الاخ عبيد الوسمي. نعم. يتم راح ارجع لقضيه الفيديو. نعم. وضربه بالمطاعات. نعم. وبالبساطير. وين قاعدين؟ بامكاننا نطبق القانون. عده نقاط انا راح عفوا بس خليني اكمل النقطه. بامكاننا نطبق القانون. نعم. للعلم ترى الاخ عبيد الوسمي بعد ما سحلوه هدوه، قالوا له روح توكل، روح لبيتكم. بعدها وحضر للنيابه. لا يجوز باي حال من الاحوال مخالفه القانون. السلطه اللي هي الحكومه، السلطه التنفيذيه، خالفت الماده 32 و 33 من الدستور. ما يجوز استخدام العنف. نعم. باي حال. انا راح ارجع ابو ثامر على الكلام اللي تفضلت والنقاط اللي تفضلت فيها، بس عندي اتصال ايضا هاتفي من عضو مجلس الامه النائب عدنان المطوع. ابو يوسف، يعني كنت حاضر بالاستجواب، استمعت الى المستجوبين والمستجوب سمو رئيس الوزراء، اليوم وصلنا الى عدم التعاون. برايك من الذي يعني اقام الحجه على الاخر، المستجوبين ام المستجوب؟ اول شيء ارحب بضيوفك الكرام ابو ثامر، مشكور يا ابو علي على المداخله هذه، يعني يسعدني ان اسوي هالمداخله. اليوم كان استجواب ماراثوني والاخوان كلهم فندوا والحكومه فندت، واللي تكلموا من طرف الحكومه كان كلامهم وايد يعني تفند، وصاحب رئيس مجلس الوزراء كذلك كلامه كان وايد طيب، يعني العروض اللي تمت كانت يعني واضحه جدا، يعني من تعدى على من. واضح ان الاطراف اللي يعني تعدت على الاطراف اللي تعدت على القوات الطوارئ سواء الداخليه ومحاولاتهم بالتهدئه كانت متكرره، ومن ثم يعني عدم الانصياع كان هو سبب يعني تدخل قوات الطوارئ. تحملون الاطراف اللي عقدوا الندوه وعدم انصياعهم لاوامر صاحب السمو، تحملوا جزء كبير من المسؤوليه. احنا نعد ان هذا يعني شيء انتهى ان شاء الله، ونتطلع الى المستقبل بعدم تكرار هذه الامور، وتكون البلد هادئه اكثر، والاخوان يعني يتعاونون تتعاون السلطه التنفيذيه مع السلطه التشريعيه. نعم. ابو يوسف، توقعاتك اليوم وصلنا الى كتاب عدم التعاون، تعتقد يعني الى اين تسير الامور؟ لا احنا يعني مطمئنين ان هذه يعني هذا كتاب عدم التعاون يعني شيء طبيعي، ان هم كانوا مجهزينه وجاهز للتقديم. اما ان يعني في 5-1 انا مطمئن ان عندنا العدد الكافي، واشوف انا ابو ثامر يضحك وانا ايده، يعني ابو ثامر قلبه طيب، الا انه هو يعني من الناس اللي وقعوا على طلب عدم التعاون، وانا متاكد ان ابو ثامر يعني مستقبلا راح يغير موقفه ويوقف معنا بالتنميه، لانه انا يوسف معاكم منو؟ عارف طباعه وعارف طيبه قلبه، وادري بالتعاون مع بعض راح نوصل الى نتائج احسن. هو ابو يوسف ويرأس لجنه الداخليه والدفاع، وانا عضو معاه باللجنه. ابو يوسف، وانا عارف علاقتي مع ابو ثامر وايد طيبه.
تسمعني ابو يوسف؟ اسمعك ابو ثامر. انا ما ادري ابو يوسف، ترى انا احبك، بس كأنك تتكلم انت طرف حكومي، انت بسلطه تشريعيه ولا تنفيذيه؟ لا احنا انت قاعد تتكلم كانه الكويت ابو ثامر، وكلنا نحب الكويت، ما في شك، وكلنا نعمل من اجل الكويت، ما في شك. احنا ما فينا الحكومي والمعارضه، احنا يعني حتى المعارضه تعمل من صالح الكويت. لا ترى احنا ما عندنا معارضه، احنا عندنا معارضه لاداء يا ابو يوسف. الحمد لله يعني